بص يا صاحبي، الناس كلها دلوقتي عامله نفسها مصدومه. ازاي تجاره اعضاء؟ يعني بني ادم يتحط على الترابيزه ويتقطع. انا بقى مش مصدوم، مش مندهش خالص. ليه؟ لان احنا من زمان بنبيع في بعض. من زمان بقى عندنا ديوس بيطلع ترند، وبلوجر بيبيع عرضه علشان لايك، وفنان بيغني عن المخدرات والاكل والناس بتسقف، ومحمد رمضان لسه اول امبارح حفله ومات فيها شاب. مش كفايه انه بيقدم الفتنه كامله، لا بقى بيقضي على ارواح كمان. يعني لما كل حاجة حرام ومحرمة بقت ترفيه، هتتفاجئ ليه لما تلاقي تجارة أعضاء؟ ما هو طبيعي بعد ما قتلنا قلوبنا نقتل بعض فعليا. احنا بقينا نشوف الجرائم على السوشيال ميديا كأنها مشهد من فيلم، بس الفرق ان ده مش تمثيل، الدم حقيقي والوجع حقيقي والضحايا حقيقيين. ربنا سبحانه وتعالى قال: كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفس بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا. يعني لو قتلت نفس بريئة كأنك قتلت البشرية كلها. الناس اللي بتتقتل وبتتباع أعضائهم مش بس هم الضحية، الضحية الحقيقية احنا كلنا، احنا اللي بنضحك، احنا اللي بنتجاهل، واحنا اللي وصلنا لمرحلة اللي اتاخد يتاخد، المهم ما يعطليش يومي. انا مش مندهش يا صاحبي، انا زعلان. زعلان على بلد كنا بنقول عنها ام الدنيا، دلوقتي بقت سوق اعضاء بشرية. سلام.